Alors بغيت ندير التجارة الالكترونية في افريقيا، خفت من تنصاب، شنو ندير؟ شنو ندير اخويا؟ هو جي عندي consulting، قول لي ال business اللي بغيتي تلونسي، وانا غادي نقول لك اخويا ان شاء الله كيفاش غتلونسي التجارة الالكترونية في افريقيا بلا ما يتنصب عليك. سلام امين، please tell us how to warm a Google AdWords account. اخوان، ما تسولونيش على كيفاش كنورميو وما تسولونيش على ال payment gateway، حيت هذا الشيء اخويا ما يمكنش نحطو في ال live. غنحطو في ال live غيتسد، هادشي اللي غيوقع، واش فهمتي؟ فلهاد جوج الحويجات لا داعي للاحراج، جزاكم الله خيرا. شوف اخويا، تلقاني في الشارع غادي وتوقفني وتقول لي اخويا امين الله يرحم باك راني واقف على هادي وهادي، نشرحها لخويا على الراس والعين. نقولها في ال live ما يمكنش، باش تاني ما يخرجوش ليا داك النوع لا يخبي المعلومه، لا خاصو شغل هاد الحرام تيكون. شوف، تلقى معايا في الشارع قولها، نقولها لك بوشا وغاي. نمشي اخويا نتلقاها في سميتو، راه تيوقفوني الناس للاشاره، راه تيوقفوني الناس وتيسولوني، وانا شي واحد يقول لي ما تنعطيش وقت وتنكون كاع زربان. وقفني في ال live نجاوب، نعطيها في ال live ما يمكنش. خويا امين، كيفاش ناخذ مراجع فابور من كتب؟ هي عقلتوا الاخوان ايامات كنت نبارطاجي معاكم، تخرج شي كارطه تنقولها لكم؟ عقلتوا ايامات كانوا كيهجموا عليا في الجروبات، تيقول لك هذاك الحمار كيخرج علينا، كيبدا يشرح للدراري، تيدخل علينا الرأي. هي عقلتوا؟ ولا دابا داكشي بال consulting المعلم. الايام والله الا باقي تنعقل، 2017، 2018، تيبداو يسبوني في جروبات ال dropshipping. ما عرفت دوك الناس اللي كانوا تيسبوني في جروبات ال dropshipping هذا فين وصلوا؟ والله ما كرهت نعرفهم فين وصلوا. كاين شي حديد، كاين شي املاك، شي عقارات، شي، والله ما عرفتكم فين وصلتوا. ناري اش كانوا ياكلوني في هذوك الجروبات، وحق الله كان باقي تنعقل. راه كانوا الدراري، لا كانوا الدراري، كانوا معنا الناس راه القدماء، راه كنت نبارطاجي كلشي. ما عرفت فين مشاو هذوك الاخوان، ما عرفت واش باقيين عايشين، باقيين نيت في دوك جروبات ال dropshipping ولا قلبوا الحال. سير اوليدي.